passe maintenant à partir des phases de la Lune. Alors, كما تنعرفوا بأن le Soleil étant très éloigné de la Lune, il envoie sur cette dernière un faisceau lumineux pratiquement parallèle. وحنا déjà عارفين بأن la Lune هي واحد l'astre qui est éteint. Donc, هاداك الشي باش نسميوه une source secondaire. Et elle renvoie ou bien renvoie dans l'espace une partie de la lumière, alors la lumière, qu'elle renvoie du soleil. Donc, la Terre, les rayons من le soleil. Alors, هادشي déjà احنا عارفينه في الدروس اللي فاتوا. مثلا لا اعتبرنا واحد l'observateur مثلا هنايا كيما تشوفوا هاد الكخوه اللي كاين هنا un observateur terrestre sur la Terre, un observateur terrestre voit la Lune, donc غادي يشوف هاد la Lune, ولكن sous des aspects différents au cours de la révolution autour de la Terre. Donc ملي تيكون تيدور la Lune على la Terre, donc à chaque fois تنشوفوا واحد l'aspect différent, يعني واحد l'aspect ما تيشبه l'aspect الاخر. مثلا ولا وريتها لكم غير مثلا غير باش تشوفوهم. alors هادو هما لي زاسبي دو لا لون اللي تنشوفوهم حنايا كملاحظين ارضيين. alors هاد لي زاسبي alors اش تيتسماو لي فاز دو لا لون. donc غادي نشوفو phase par phase. alors on va commencer par la première اللي هي la nouvelle lune. alors لاحظوا هنايا اشنو تيشوف l'observateur. هاد l'observateur اللي هنا alors اشنو تيشوف la nouvelle lune. alors c'est quoi la nouvelle lune? alors c'est la face, donc هو تيشوف هاد la partie, alors c'est la face de la lune tournée vers la terre, n'est pas éclairée par le soleil. donc هو هنا هاد la partie اللي تيشوف تتسمى la nouvelle lune. donc في هذه الحالة l'observateur ne peut voir celle-ci اللي هي la nouvelle lune. donc l'observateur غادي تبان ليه واحد هذا لو ديسك هذا. donc في هذه الحالة تنقولوا بأنها la nouvelle lune. alors هادشي بالنسبة للمرة الأولى يعني في الأول ديال الشهر الهجري. alors غادي نشوفوا deuxième aspect اللي هو le premier croissant. donc لاحظوا معايا هنا تيشوف l'observateur هاد البروميي كرواسون, ولكن لاحظوا مني داز نهار, يعني نهار على لا نوفيل لون. مني تيدوز نهار alors شنو تيوقع؟ الضوء ديال الشمس واحد بارتي منه تتوصل واحد البارتي ديال لا لون. علاش هادشي تيوقع؟ لان حنا فهمنا بان لو بلان اكليبتيك مع لو بلان ديال لا لون مايل بواحد 5 دوغري داكشي باش تنشوفوا هاد لي زاسبي. alors شفنا بروميي كرواسون, ولكن اللي خصكم تفهموا بانها ملي تكون عندكم الشمس مثلا جايه من هاد الجهه اوتوماتيكمون ريفولوسيون دو لا لون autour de la terre غادي يمشي في لو سونس كونترير ديال لي زيغوي. دونك اوتوماتيكمون غادي يمشي في هاد لو سونس. لا لون هكا غادي يتحرك في هاد الحاله حيت عندنا لا لون او بيان لي ريون سولي جايين من هاد الجهه. دونك غادي يمشي شنو قلنا في لو سونس كونترير دو كوا دي زيغوي د لا مونطر. لا داكشي باش شفتو غادي يتحرك في هاد لو سونس. دونك نعاود قلت بالنسبه البروميي كرواسون هي انه دازت واحد شويه ديال الاشعه ديال الشمس لعند لا لون بسبب ديك 5 دوغري. دونك دابا غادي ندوزو من غادي يدوز مثلا 2 جور. دونك غادي يبقى دائما لو بروميي كرواسون. دونك هانتوما لاحظتوا وهو تيبدا يعمر من جهه اليمين. لاحظوا معايا هاد لا بارتي دروات. دونك من لا دروات لا لون يبدا تبان لينا لا لوميير او بيان لي ريون ديال لو سوليي من الجهه ديال لا دروات دو لا لون. دونك هيا دازت 2 جور. غادي نشوفوا عشني شنو غادي يوقع في 3 جور. كذلك غادي يبقى
premier croissant. Donc لاحظتوا بانها بقات 3 جور هاد premier croissant. دونك يقدروا يكونوا نزيدوا شي ساعات، مثلا تنقدروا نقولوا 3 جور اي مثلا 9 سوايع، يعني ماشي بالضبط 3 جور اكزاكت. دونك تيقدروا يتزادوا ساعات. دونك غادي ندوزو دابا وغادي نشوفوا هاد لا فاز اللي هي بروميي كارتي. الوغ شنو هي بروميي كارتي؟ يعني من بعد ما تدوز 7 جور، يعني 7 جور مثلا 9 heures plus tard, l'observateur voit la moitié droite de la surface éclairée. لاحظتوا la moitié droite de la surface éclairée. donc شو تتسمى هذه؟ le premier quartier. donc هاد لا فاز سميتها le premier quartier. كذلك غادي نزيدو مثلا دابا زدنا مثلا 3 جور. دونك لاحظتوا يعني 3 جور هو تيكون في ديك اللحظه بروميي كارتيي، وتتزاد ليه شي شويه ديال في لا سورفاس. الوغ منين تدوز يعني 10 ايام على لا نوفيل لون، الوغ شنو تنلاحظوا؟ بان 3 كار، هانتوما لاحظوا 3 كار دو لا لون هي اللي مضويه. دونك في هذه الحاله اش تتسمى؟ لا لون جيبوز كرواسونت. دونك هذا هو لو نون ديال هاد لا فاز ملي تكون عندنا 3 كار ديال 3 كار دو لا لون اللي تتبان لينا تتبان لوبسيرفاتور. الوغ نزيدو مثلا احنا وصلنا للنص ديال الشهر العربي. دونك يعني لا نوفيل لون بلوس 14 جور. دونك مني دازت 14 يوم شنو لاحظنا؟ لاحظنا بان هنايا تكونات عندنا بلان لون. هذه تتسمى بلان لون. ما معنى بلان لون؟ معناتها ان toute la face éclairée de la lune est tournée vers la terre. دونك جايه نيشان كلها مباشره لا تير. دونك نعاود نرجع نقول علاش بانت هذه، بسبب ديك 5 دوغري، يعني ديك لونغل اللي كاينه ما بين لو بلان اكليبتيك وما بين لو بلان ديال لوربيت دو لا لون. دونك هذه فاز اللي هي سميتها بلان لون. غادي نزيدو شي ايامات اللي هما 3 جور. الوغ شنو غادي يوقع دابا؟ غادي يبدا كحال تقولوا حنايا غادي يبدا يخوى من جهه اليمين. دونك شنو تتسمى هاد لا فاز؟ تتسمى لون جيبوز ديكرواسونت، يعني هي الكونترير ديال لون جيبوز كرواسونت. دونك غادي عاوتاني حتى هي غادي تبقى واحد المده، وغادي نزيدو شي ايامات غادي نوصلوا لهنايا. شنو غادي يوقع؟ شنو لاحظنا؟ لاحظنا بان هاد لا فاز النص هو اللي بدا تيبان لينا. دونك شنو تتسمى ديرنيي كارتي. الوغ شنو هو ديرنيي كارتي؟ هو ان لوبسيرفاتور فوا لا موitié gauche de la surface éclairée de la lune. دونك هادي باينه هو لو كونترير ديال بروميي كارتي. عاوتاني بالنسبه لا فاز واحده اخرى اللي هي ديرنيي كرواسون. الوغ بالنسبه لديرنيي كرواسون لاحظتوا بان هاد لا فاز هي اللي تتبان. فينالمون غادي نرجعوا لا نوفيل لون. دونك نعاود هاد لي زاسبي اللي تتشوفوا انا نمشي وحده بوحده. دونك هادو اش تيتسماو لي فاز دو لا لون. نعاود نذكركم بان لو سونس دو ريفولوسيون دو لا لون autour de la terre في هاد الحاله غادي يمشي في لو سونس كونترير ديال لي زيغوي د لا مونطر. دونك ولا كانت عندكم لي ريون جايه من هاد الجهه دونك غادي يكون في لو سونس كونترير. دونك هادشي بالنسبه لي فاز de la Lune. Et finalement, on passe à la dernière application de cours, c'est les éclipses.
Alors, c'est quoi éclipser? Alors, éclipser veut dire cacher. Et on dit qu'il y a une éclipse lorsque les trois astres, Soleil, Terre et Lune, sont alignés. Alors, هادو هما les trois astres اللي غادي نتعرفوا عليهم. Alors, بالنسبة la Terre, كما تتعرفوا بأن la Terre est éclairée par le Soleil, forme également un cône d'ombre. Donc, منين الشمس تتصيفط لي غيون ديالها لا تير alors automatiquement تتكون واحد الكون d'ombre. Il y a une éclipse. وقتاش غادي نقولوا بأن عندنا éclipse de la lune? Lorsque la Terre se situe entre le soleil et la lune. Donc في هذه الحالة خاصهم يكونوا alignés. ولكن بأشمل ترتيب أن la Terre ستكون entre quoi? Le soleil et la lune. Donc هذا بالنسبة l'éclipse de la lune. Alors بالنسبة les éclipses de la lune عندنا deux types ديال les éclipses. عندنا éclipse totale وعندنا éclipse partielle. Alors ملي تنقولوا éclipse totale c'est-à-dire هو أنه la lune passe, alors تبعوا معايا, la lune passe entièrement, شوفوا هنا, la lune passe entièrement dans le cône d'ombre. Donc هذا كما عرفنا في الدرس اللي فات, في la partie اللي فاتت, بأن هذا تيتسمى cône d'ombre. Donc je répète, éclipse totale, c'est-à-dire la lune passe entièrement dans le cône d'ombre de la Terre. Ce phénomène a une durée maximale de 2 heures. Donc المدة تستغرقها هاد l'éclipse تستغرق المدة ديال ساعتين. Alors بالنسبة deuxième type اللي هو éclipse partielle. Alors une partie seulement de la lune passe dans le cône d'ombre. لاحظتوا هنايا واحد شويه هو اللي كاين في لا بارتي ديال كون d'ombre. في هذه الحاله اش غادي يتسمى؟ غادي يتسمى اكليبس بارسيال، حيت دابا في هذه الحاله تتواجد في لا بارتي اللي هي لا بينومبر. دونك ملي تتواجد عندنا في لا بينومبر ما بقاش سميتو اكليبس توتال، اش ولا سميتو اكليبس بارسيال. Donc نعاود éclipse partielle lorsque la lune passe entièrement. Alors غادي نعاود deuxième fois. Alors لاحظوا معايا شفتوا هنايا كاينه واحد الريفولوسيون دو لا لون autour de la terre. شفتوا لو بلان اللي هو لو بلان دو لا لون. دونك نزيدو شويه. Alors لاحظوا دونك هنا غادي في هاد الحالة غادي تكون إكليبس partielle mais une fois دونك هنا غادي يكون إكليبس توتال حيت la lune passe entièrement dans le cône d'ombre de la Terre. وبالنسبة للمدة اللي تيستغرقها الإكليبس توتال اللي هي ساعتين. ولا خرجنا على لو كون دومبر دونك غادي نقولوا بأن عندنا إكليبس بارسيال. لاحظوا معايا دابا دونك هنا غادي نهضروا على لي فاز دو لا لون اون جينيرال كما شفنا في لا بارتي اللي فاتت ديال لي فاز دو لا لون. دونك نتمنى تكون لا بارتي ديال ليكليبس دو لا لون تفهمات. الوغ دابا اون باس ا دوزيام اكليبس اللي هما لي زيكليبس سولير. كما تنعرفوا بان لا لون éclairée par le soleil.
دونك حنا عارفين بان لا لون راه هي واحد source secondaire. Donc la lune éclairée par le soleil donc باش نديرو la partie ديال les éclipses solaires. Donc قلنا بان la lune est éclairée par le soleil forme un cône d'ombre. Donc حنا غادي نمشيو لا بارتي ديال انه باش يتكون عندنا واحد cône d'ombre de la lune. دونك في هذه الحالة دونك لاحظوا معايا مزيان. alors قلنا بأن la lune éclairée par le soleil forme un cône d'ombre. دونك هذا غادي يكون لينا cône d'ombre. دونك لاحظتوا بأن لي غيون يجي لهنا دونك اوتوماتيكمون هاد لا بارتي حيت هي ombre propre دونك غادي تكون هاد لا بارتي اللي سميتها cône d'ombre. je répète, la lune éclairée par le soleil forme un cône d'ombre. Lorsque l'ombre portée, donc l'ombre portée sur quoi? Sur la Terre, c'est-à-dire l'ombre portée de la Lune, ou bien lorsque l'ombre portée de la Lune tombe sur la Terre, tombe quoi? Sur la Terre, il y a éclipse du Soleil. دونك نفهموا شنو هي éclipse du soleil. يعني أنه خاصها تكون عندنا le soleil, la lune et la terre يخصهم يكونوا alignés. في هذه الحالة غادي تكون عندنا éclipse totale. Donc l'éclipse est totale pour les régions situées dans le cône d'ombre. Donc هنا غادي تكون عندنا éclipse totale. لاحظوا معايا الشكل ديال éclipse totale. ملي تيكون عندنا éclipse totale, c'est-à-dire le soleil disparaît en plein jour. Donc بالنهار تيبان الظلام en plein jour. وهاد لاحظتوا هاد شويه ديال لو سوليل اللي تتبان بسبب ان لو diamètre ديال لا لون صغير بارابور لو سوليل. يقدر يبان كامل يعني إكليبس كامل يعني ما تبان حتى حاجه من لي غيون ديال الشمس ولا بعدنا شي شويه يعني بعدنا شي شويه على هاد البلاصه اللي حنا تنتواجدوا فيها. غادي ديك الساعه غادي تبان ان ديسك نوار. ولكن في هاد الحاله تيبان واحد شويه من هاد الجهه بسبب قلت لكم بسبب ان بسبب هو ديامتر ديال لا لون. alors لو طون اللي تيستغرق هاد ليكليبس دو سوليل تيستغرق ماكسيموم 8 دقائق في واحد لا بارتي دو لا تير. alors هادشي بالنسبه ملي تيكون عندنا اكليبس توتال. alors ملي تيكون عندنا اكليبس بارسيال donc éclipse partielle ان لا لون ne cache qu'une partie du soleil. donc automatiquement غادي donc لاحظوا معايا بالنسبه للو سوليل لاحظوا. alors في هذه الحاله اش غادي تسمى éclipse partielle حيت la lune ne cache qu'une partie du soleil. donc هنا غادي automatiquement غادي تكون في لا بارتي donc هنايا بارتي ديال لا pénombre. donc لاحظوا ما حديت نحيدو من الكون دومبر ولا pénombre هاد الشمس تتبان كامله. alors هذه هي la définition de éclipse du soleil. alors نتمنى تكونوا فهمتوا معايا.